خلاص هكذا، خلاص بزاف، خلاص. جاري مسح الذاكرة. 3 2 1. ها وين راني؟ ويدي علاش راهي مضروبة؟ شكون اللي دار لي هكذا؟ وانا علاش مانيش متفكرة والو؟ إسراء واش كاين؟ وعلاش راك؟ واش صرالك؟ واش دارولك؟ دقيقة دقيقة. شنو هاد؟ أروحي لازم أنا نروح نقول لك للسبيطار، دقيقة. أروحي. اسمني إسراء، أني ناسية كلش. باينة la mémoire تاعك راحت. أنا يا أحمد راجلك. راجلي، بصح انت علاش ما نسيت والو؟ Normalement كامل نكونوا نسينا. ما فهمتش كيفاش هاد الخطرة ما نسيتش، بالك كاين خطأ في النظام. معليش، puisque ما نسيت والو، شكون اللي دار لي هكذا في يدي؟ ما على باليش، هذا وين دخلت للدار، بالك طحتي. أروحي أروحي نعقمو الجرح. هاني. واش وليتي شوية دوكا؟ ايه صح. خلاص ما تقلقيش روحك، انا نروح نطيب، انتي روحي ريحي. خلاص مالا انا نروح نتكسل شوية. هو عمرو ما نسى حاجة، انتي اللي دايما تنساي.